سلام سلام طعنا هبلي نيسناي زين خلو تخاتلتي يوتيوب شانل كمي لكم كمي تخونو كمي نبزا ساعات زيا بصحهم أنا سلامية إغزابيهر مسكن سلام كتخونو ناي كل جزء تمنيت أيو ناو شانلي حدشتي تموت زلهم لايك سبسكرايب بمقر بيتسب كنيخم بيتسب زخنكم دما خنقدنكم هانا زي تخونه ريتكم أي فليني ناولكيه نايلو معنتي بطعمي أزي دس بزبل ملكي مزعكم زلخو كليخم انقع دس فليكي نتمرعو تخعا روح سقام ما يقورلكم لاولكم أو كومنتي صحافيكم لو معنتي أو عدنا ويدما أو جزانا بستجبره مرعى بناديكم حاوي مرعي مزعكم زلخو بطعمي دس ليفل أو كم زي ليلة بحق بيت كريستيان بحقنا إجزابيهر تمرح خاخ تخيل بخمزي ليلة مرعى بخمزي ليلة كوكب بديكون كتمرع خلها بالطعم يدس لبد إنك كورات حواتي من كل كايكلين إجزابيهر أملاخ كل سب أفتن زدل إجزابيهر أملاخ هو صحيح إجزابيهر أملاخ بتحقين إجزابيهر أملاخ كان كيركع إجزابيهر أملاخ قدس فقاده يخون نالو معنتي بطعمي دسيلني بيتسب مرعى بخمزي حالي فلمو أو سدس كوينا مرعى متشوم كلاتنا تقرأي زلو بخمي كام تحلف له ناي كلاتنا هيواتيو إنا بطعم حماد تسمع إنه مصر أخوان كنا قرأك نايكيلي حاقوس حوسو سيلنكا بطعمي يصليه زرو اكزابيهر أملا قدس فقاد خوينو حدا معلتي مس سدراي مس بيتسابي كراخا ويجيلا أنا خناي كل جزء تمنيتي أيو لافتا فيديو دسك جاوزكم حواتي معاري إجزابيهر أملاخ قاب حزي تمرعي سواء زي تمرع خون كعب حقي بيت كريستيان كخونلكم كتجوروه ناي كل جزء دليتي صالت أيوما بتحقي إجزابيهر كن مرة إجزابيهر أملاخ قدس فقادي خون حاز جنزارات يرزح لكم لازم فيديو خبلكم تسمع كالك ودم صيب ودم صيب عريوات لدبوس سحازي عريوات لدبوس سحازي تسمع كالك ودم صيب ودم طيب عليه ودم طيب عليه تسمعك عليك ودم طيب عليه تسمعك عليك ودم طيب عليه مراوي سبوي زلي عالمي مراوي سبوي ويسكن عالمك
ስላሴ ናይ ዲያቆን ለምለም ገብረ መድህን ዕለተ ከብካብ ዕለተ ፍስሓ ናይ ደስታ መዓልቲ ተሓጒሱ ካህን ቤተ ክርስቲያን ውናይ ብኡ መልክዕ ስለለሐጎሳ እታ ቤተ ክርስቲያን ብጸሎት ብቅዳሴ ብሰዓታት ብዝተፈላለዩ ግልጋሎታት ስለለሐጎሳ ኣንሕና ውናይ ቤተ ክርስቲያንና ዝሐጎሰልና ዓጅብዎ ስለ ዝበለትና ቤተ ክርስቲያን ብተክሊል ብኣክሊል ብድንግልና ብንጽህና ምኽብካብና ሕዝም ንቕጽለሉ ኢና ለመዓልቲ እውን ኣይኮነን ቤተ ክርስቲያንና መልእኽቲ እዩ። ስለዚ እዘውዝን የጥራሕ ልካህን እይልኩም ከይተኣምኑ ግን ኩልኢኹም ወጣት ብንጽህና ብድንግልና እንድሕር ተመርዒኹም ኮይንኹም ዘውዝንዮ ከብካብ ናብ ቤተ ክርስቲያን ሃይማኖታዊ ስርዓት ዓጅብና ነእትየኩም ምዃንና ኣይትረስዑ። ኩልኢኹም ነዚ ጉዳይ እዚ ይስዓብዎ። በዚ ግን እዞም ወለዲ ኮፍ ይበሉ። ስርዓትኩም ምእንታን ቀጻላይ ስርዓትኩም ክትቅጽሉ ምእንታን ወለዲ ኮፍ ኣቡሉልና። መርዓቲ መርዓዊ ድማ ልብሰ ተክህኖ ተኸዲኖም ኣለሃለዩ ለቢሶም ኣለሃለዩ ላብ ተልሂት እቶዩ ማለት ስለ ዘይትፍቀድ ንስኹም ባዕልትኹም ትትገብርዎ ገበሩ እምበር እዚኣቶም ላፍታ ተልሂት ኣይትፍቀድን እያ ህዚ። ወስብሃት ለእግዚአብሔር።